عسلامة الولاد، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم كونسيبت تاع الفيديو جديد شويه، باش نعطيكم 5 موفمونات نتاع باركور ينجم اي عبد يحب يترين الباركور، اي مبتدئ ينجم يبدا فيهم ويتعلمهم. هذا بالطبيعه راي انا الشخصي، كل عبد كيفاش يرى انهم اسهل موفمونات، اما انا باش نعطيكم اللي راه يتماشى. اول موفمون عندنا اسمها تفحيجه. اخترت الموفمون هذه خاطرها سهله وفي نفس الوقت تهيئك للغه نتاع الباركور، كيف ما البلايوز والتنجيز بالجري. باش تصنع ثقتك في الموفمون هذه ماذا بيك تبدا بحاجه صغيره على الاخر، وبشوي بشويه تطلع في النيفو حتى تكشي تعمل حاجه محترمه. ثاني موفمون عندنا اسمها سيفتي فولت. كيف سهله اما فيها تكنيك. باش تخدمها ماذا بيك تحط يد وساق العكس نتاع بعض. في الاكزامبل نتاعي انا حطيت يدي اليسار وساقي اليمين، وتحاول تدخل ساقك الاخرى في الوسط، مع شويه جريه شويه مومنتوم تلقى روحك سي بون قديت الموفمون. الحركه هذه اسمها سبيد فولت. سبيد فولت هذه اسمها على جسمها، تستعملها كي تبدا هارب من كلب ولا عون متاع امن. فما غلطه شائعه ديما نرى العباد تعمل فيها كي تبدا تتعلم في سبيد فولت، هو انك تحط يديك قبل ما تنقص. كيف تحب تعمل سبيد فولت ماذا بيك تنقص، تعوج السونتر دو جرافيتي نتاعك شويه، ومن بعديك تحط يديك سيبور باش يزيد يدزك، ما تركزش الركزه الكل على يديك. هذا تذكر باش تعمل لك الجيم وكل سبسكرايبز وكل فايزات هذوما، تفرج خارج في الشمس تنقب لي في راسي بعد 8 سوايع نتاع خدمه. حط جيم، انا نستنى فيك. حط جيم وكومنتير، انا نستنى فيك. برك كتبت. الحركة نمرو 4 اسمها جيت فولت. جيت فولت هذه لازمك تلقى جيت أو بالعربية ما يسمى بالسياج. الموفمون هذه تخوف أما سهلة برشا. ماذا بيك تحط الحزام تاعك على الجيت أو السياج ودلدل روحك شوية لقدام، من بعد تلقى روحك قاعد تشتر الموفمون، يلسيفي تحط يدك تلقى روحك وصلت للقاع. الموفمة الأخرانية عندها مليار اسم، فما عباد تعيط لها كونغ، فما عباد تعيط لها كباس، فما عباد يعيطوا لها مونكي. اختار حسيلو اسم سماها كيما تحب. رغم انها تظهر صعيبه، اما ها باش نعطيكم روح الزبده كيفاش تعلموها بطريقه سهله على الاخر. باهي، اول حاجه تحاول تنقز، تحط يديك تجيب ساقيك ليديك. كان عملت الحاجه هذه نجم تزيد تقوي للمرحله اللي بعدها، تنقز تحط يديك ودز بساقيك شويه بركه على النيفو اللي كنت فيه، معناها توصل للنص. كان تحس روحك مرتاح هكا نجم تزيد تقوي في النيفو ودز ساقيك يفوتوا يديك برشا. كان عملت هالحاجة هذه راهو اعرف روحك اللي انت عندك كونغ. المرحلة الآتية هو انك تجرب الكونغ هذه على اوبساكل صغير. باش تمشي الاوبساكل صغير باش تحسها تخوف اكثر، دونك حاول عاود المراحل الاولانيين. وفما حاجة تريك هكا صغيرة، انا دوب ما تعلمت الكونغ كنت ديما خايف لنضرب ساقي في اخر الحرف ونتكونسا ونطيح على منظري. وتوا بعد تقريبا 10 سنين نتاع باركور عمرها صارت لي، نحيوها من مخاخكم، راهي ما تصيرش الفاز هذيك، تعلموا مني يرحم والديك. قولوا لي دوكا فيديو سامبل وافيكاس على الخفيف، ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. كان عجبكم خليوا فازاتكم واللي يتعلم فازة جديدة هبط ستوري تاقي قفزة وريبوستد. تقابلوا الجمعة جاية، نهار الجمعة على 5 على جاية. سي يو، باي باي.